واش راك تشكل عليا؟ بصح انا قلت لك ما عنديش فايده كي نسلك les captures، لاقد تجي تشوفي بعينك وباش نعيشوا اللحظه. انا سمعك تهربي لي، ماكش باغي نفوتوا يامات، حنا نديروا تصاور. زعما انا ماشي بيا انت، هو انا ما بياش انت، باش تفهمي، انا ما بياش انت، انا بيا ندير هسكاره فيهم، غادي تصوروا لا des photos. bien sûr مريض خويا، اقسم بالله. صح، نتصوروا هي trois positions، تصاوير هي هاك trois positions ولا quatre positions. خويا تصاور. راك عابش، راك تقول ولا لا؟ علاش راني نقول لك انا نتصوروا راك في تصاور. عقلك؟ راك في عقلك؟ بصح هما راهم متصورين، انا خارج لي معاها، تحملي هذا مسؤوليه. مال هذا؟ شو صاحبك غلط، دبري راسك، تحملي مسؤولية تاع صاحبك غلط. صاحبي خرجي مع غلط، انا مدامتي. تشوف بعيني، راك من نيتك؟ اني نقول لك 10 تاع 3 سنين، جاي تقول انت في دقيقة صاحبك غلط، ما مانيش عارفه داك انت شكون. بصح سمعيني سمعيني، انا ماكش عارفتني شكون وانا تاني مانيش عارفك شكون. شو راك تباني شابه من la voix تاعك، شحال عندك من عام؟ خويا والله ما راك مليح. لا راني مليح، علاه كاين الريح؟ راني بلعت واقي، والله ما على بالي. صح قولي والله لي. ما راك مليح خويا، قسما بالله. ما لا. مش نترشق. لا مانيش ترشق اختي، انا راني منرفي، بصح نجيبها بالضحكه باش ما نطلعش la tension. سمعي لي، نطلعها ونهودا. سمعي لي، بغيت نقول لك باللي هذا سليم ضل لي مع مدامتي، تحملي مسؤولية تاع سليم. انا خاطيني، انا يضل لي مع مدامتي اللي هي حنان. حنان انا نبغيها باش تفهمي. دروك راه يخرج لي معاها، وانت دروك مع عمرك تخرجي انت مع صاحبك سليم. وراك هي دوك معاه. تخرجي معايا انا c'est-à-dire كنا ثنائي ولينا رباعي، هو كان يخرج معاه، هو كان يخرج معاك. ثنائي وتاعش رباعي، راك عارف ايوا هيا خليني نتبع، خليني نفهمك. هو كان يخرج معاك انت وانا كنت نخرج مع مدامتي، كنا غانيه هانيين. دروك ضل لي مع مدامتي، انا غادي نخرج معاك انت، شنو قلتي فيها؟ تلاقوا غدوه. انت مريض اقسم بالله. انا وري لي les captures، وري لي les captures، الله يسهل عليك. هيا صاي، غادي نوري لك les captures، تجي مرحبا بك، غادي نوري لك les captures، بصح à condition كي نوري لك les captures نتقهووا، نفطروا في رحبه، نفوتوا نهارنا، نعيشوا اللحظه، شغل نولوا en خويا relation. والله راني منيتي، راك sûr في هاد الهضرة اللي تهضر فيها؟ راني sûr et certain اختي. لا الشيطان، هاد الصوالح ما يزعقوش اختي. ضالي مدامتي طاح والو، راك تسمعي فيها ولا لا؟ مدامتك انت هادي شكون هادي وين؟ حنان راني معاها صافي 5 سنين، تعجبني بزاف هذه حنان. انا درت لها واحد اللقطة ماشي شابه، هي دارت سكارة فيها. روح عندها قول لها لا هضر معاك، ولا انا دروك انا جيت تقول لنا هاد الهضرة. بصح انا كندير روح عندها، انت غادي تروحي عند صاحبك، غادي تهضري مع صاحبك تيا. باينة هادي، انا دروك شكون نقولها له؟ لا ما تقوليها لاش، نولوا اللقطة تاع دراري هكا، نولي انا قلت لك يقول شحال لك قال تاع دراري خويا، راك عبيش، راك تهدر ولا لا؟ مالك؟ اختي فهميني، دروك طفرت، هو راه يخرج معاها وراه معايشين اللحظة، شنو كنتي فيها انا وياك نعيشوا مازال اللحظة. ما شفتش انا بعيني، مازال ما شفتش انا بعيني. هيا وكان تشوفي بعينك باللي راه متصور معاها، تصوري كي معاها. نشوف بعيني انت شو دخلك؟ صح. أنا à condition بعيني capture. لا تفهمي باللي تصور معاها في البحر، غادي تهودي معايا البحر وتصوروا كيما دار معاها ندير معاك انا، غنتصور تصور معاها في كافيتيريا ثاني، انا وياك تصوروا في تذكر كافيتيريا. فيها، تذكر وقيلا فيها، في الجمعة ثاني في تذكر فيها la forêt. عليا انا. واه وقيلا في الجمعة ثاني هودوا la forêt، واش ديروا روحك الجمعة الجاية نهودوا la forêt، نديروا les positions كما تاعهم، نتصوروا خويا كما تاعهم. نقسم لك بالله ما راك غاية انت. والله راني غاية، انت راكي غاية. ماكش نيشان خويا، اقسم بالله. لا لا bien sûr، قلت لك راك كالي حاجة والله. ايوا انا نقول لك مانيش كالي حاجة. راك ترشق خويا. لا انا عطيني نهضر تالي، باللسان. عطيني تالية شاشة، راني تالية، ارسل لي les captures، ماشي obligé نتلاقى معاك، تلاقى معاك les photos، شراك تشكل؟ ساعة كان نرسل لك les captures غادي ديري تروحي عند صاحبك. ارسل لي وصاي، انا بين نعرف est-ce que راك تهضر في الصح، déjà انا ما نعرفكش وراني نعطيتك من وقتي ونهضر معاك. ها سمعيني، انا ثاني انا عطيك من وقتي وانا ما نعرفكش، باش تفهمي انا داير لي لقطة مقوده، اي انا نبغي ندير لها لقطة مقوده. صاحبك هذا سليم غادي كيما خرج لي مع مدامتي يخرج لها مع مدامته، راهي باينة. عندي خويا الله ينعل الشيطان الا هو قبلها على روحه. الشيطان شي دخل الشيطان؟ صاحبك هو الشيطان، هو اللي دار العفسة تاع الشواء، انا كنت غاية مع مدامتي. بين سقسيك. سقسي. هذا سالم انا صاحبي يعرفك؟ ما على باليش، بصح والله ما على بالي، انا ما سقسيتاش لا يعرفني ولا ما يعرفنيش، راه يعرف مدامتي. اي غادي وين نعرف مدامته اللي هي انت. قولي لي شعرك طويل؟ خويا قسما بالله العظيم الا راك عبالك شوكيتني، اقسم بالله. مالك خويا ماكش نيشان؟ شو غادي نفهم، قلت لك مانيش نيشان، ها سقط روحي دروك راني نيشان، ها هاكي راني نيشان. سمعيني لا تفهمي. عبالك راني نرجف اقسم بالله، هاد الهضرة كاينه منها. شدي ولا روحك. ترجف؟ قضبي يدك الزوجة بيدك الاولى، شدي روحك. كيفاش نكذب يدي الزوجة بقى خويا؟ ما تقعدش تشكل عليا. ساعة سمع كي ترجفي بغيت نقضبك. سمعيني، بغيت نقول لك باللي نسيت باش نقول لك، نسيت شنو بغيت نقول لك، شنو بغيتي تقولي لي؟ شنو قولي لي؟ انت خويا والله لا عيب عليك قسما بالله. ارسل لي les captures خويا، ما تقعدش ترشق. وكي نرسل لك les captures وتشوفيهم ارسلهم لي انا نشوف ندبر راسي. انت شو دخلك؟ هو خرج لك مع مدامتك، انا شو دخلني؟ ارسل لي les captures. نخرج لها مع مدامتي، انا شو دخلني؟ تحملي يا مسؤولية تاع نقول لك صاحبك. انا السيد هذا نعشق فيه، راك منيتك. انا تاني نعشق في حنان، انا تاني نعشق في حنان وهي تعشق فيا. انا غلطت معاها درتها سكارة فيا، وانت صاحبك راه يخرج مع مدامتي ديريها سكارة فيه، مالكي؟ هاو تخرجي خاسر، انا ما نخرج، انا ما نخرجش خاسر اختي. في 3 ans راني معاه. انا 5 ans فايتك بعامين، انا ما نخرجش خاسر. بغيت تخرجي خاسرة، انا ما نخرجش خاسر، نخرج لا، رابح. الله يسهل عليك، نخرج خاسرة ولا نخرج هذا ماله؟ مالك مالك؟ ايوا صح، وكان نرسل لك les captures وتشوفيهم شو ديري؟ صاي تبلوكيني وما تزيدش تهضري معايا؟ صح اخويا، عطيني كلمة تاليه، اقسم بالله نجي نشوف les captures ولا شك تحوس؟ واه تجي مرحبا بك. وين تجي؟ وين؟ آه دروك. مانيش نترشق. لا قلت بالك انت قلتي لي وين تنجي، جاوبتك لا تقدي غدروك صح، تجيريها غدوه. غدوه قيساش؟ مول الفطور ماشي صباح. شنو نقول؟ هيا وين نتلاقوا؟ وين بلاصه؟ وين؟ وين تلاقوا؟ تلاقوا centre-ville. صاي ما عنديش problème. ما عندكش problème، صح. كي نتلاقوا غادي تشوفي تصاور، واش غادي ديري ردة الفعل تاعك؟ كيفاش ردة الفعل تاعي خويا؟ مالك، رانا في المسامح كريم، ها باينة غادي نشوف les captures ونروح. لا، رانا فيما وراء الستار. صح، كي تشوفي les captures تروحي؟ باينة غادي ندي les captures ونروح، راك عابي انا déjà. انت راكي عابيه. انا قلت لك باغي نديرها سكارة فيه، مالكي متفاهمين؟ ماكش فاهمه l'histoire كاع انت. لا نديرها سكارة، انا ما نخرجش خاسر، تادي تخرجي خاسره. خرجي مع مدامتي، خرجي مع مدامتي، وبعد رد مدامتي، هو يرد مدامته. ولا عجباتك عقلي؟ ما فيهمش زعاقه. ولا عجباتك عقليتي قعدي مرحبا بك. ما فيهمش زعاقه خويا هاد الصوالح. بصح انا دروك 5 سنين جا فركتها وهو 3 سنين، انا ثاني فركت له. قولي est-ce que راك ترشق؟ لا، راني sérieux اختي، كيف نترشقوا هاد الصوالح؟ ترشقوا في هاد الوقت؟ على بالك خويا شي 10 تاع 3 ans ولا ما على بالكش؟ وعلى بالكيش معناتها 10 تاع 5 سنين ولا ما على بالكيش؟ بصح انت راك تبان بلي راك تترشق بيا، زعما الشيره انا السيد نبغيه. انا ثاني نبغيها الشيره، مالكي؟ انا الشيطان ما بالكش كاع شا صاري بيناتنا. انت انا خاطبها وداير عليها خاتم و l'essentiel ما نهضرش. شكون عطاك les captures؟ شكون؟ Bon، انا تلاقيت بها، كنت مدابز معاها صافي 15 jours، وهي تبغي دير اللقطات تاعها. L'essentiel كي كنت كملت معاها وقيلا ولات تلاقى معاه، وانا غلطه دخلت في التصاور في السناب، شفت عامل فوطو معاه، قعدت نقول شكون هذا، ولد عمها ولد خالها. بعد عرفت بلي يدور معاها، ça y est جبت numéro تاعها. بعد ما numéro تاعها رحت سقسيت على صحابها، خلصتهم، عطاوني numéro تاعك، ça y est. صح، نسقسيك خويا، من وين راه معاها؟ من وين؟ انا ما بقيتش نعرف، l'essentiel راه متصور معاها شحال من تصويره، ما دخلتش في la date تاع التصويره. غادي انا من وين راه يهضر معايا؟ راك من نيتك نهضر معاك؟ بالك مي كان يهضر معاك كان يتلاقى بيها، بالك مي كان يهضر معاك كان يتلاقى بيها. خرودها لك انت كل يوم راه معاك H24؟ لا اي ça y est اختي، l'essentiel. واش معايا كاع النهار؟ بصح انا تاني يهضر معايا كاع النهار، كيش هذيك يهضر معاها. بغي نسقسيك، دروك راه يهضر معاك؟ لا، ماشي يهضر معايا. هيا ça y est، بالك راه يهضر معاها. انا راني نهضر معاك ساعة، سمعيني. لا، ماشي لعب لك العقل، هو دروك راه يهضر معاها، انا نهضر معاك. ça y est طلقي روحك، هو راه عايش لحظه، عيشي معايا اللحظة كي راكي. هادي خويا الله يهديك، غادي نكوبي لك في وجهك، راك عابش راك تهضر. انا تكوبي لي في وجهي؟ راني نهضر معاك normal، انا نهضروا normal. شا هي حاجة اللي ما عجباتكش؟ ما تسالي خويا les captures. من الوسط، من الوسط شدرنا. خلينا من التالي، نبغي من الوسط. Les captures كيش؟ شنو قلتي لي؟ Les captures. راهم عندي في التليفون. يرسلهم لي وصاي على لا، روحي عندي تشوفيهم، باغي نشوفك بالك تعجبيني. راك ترشق ياك؟ ايوا، ما فهمش فاش نترشق. تبغيه، انا تاني نبغيها، خرج لي معاها نخرج معاك. هي تبغيها، روح دابزها، انا تاني غادي نشوف les captures ما عرفتش ندير. دابزيتي تاني؟ شو دخلك انا ندابزه ولا شنو ندير؟ انا من l'essentiel انا ما عندي حتى حاجة فيك، انا عطيني les captures وانا على بالي انا راك تكذب، وانا على بالي. صح، راك تقول لي بالك على بالي راك تكذب، وكان تشوفيني وتقيني مانيش نكذب، هيا تعيشي معايا اللقطة. وين نعيش معاك اللقطة خويا؟ راك عابيش راك تهدر ولا لا؟ شادي تجي لابسه؟ الله يهديك قسما بالله.